يو السلام عليكم l'équipe، راني عاود جيتكم فيديو جديد تاع Elden Ring. نكملوا على الحلقة اللي فاتت. نقول لكم الصح، المرة اللي درت الفيديو زدت فارميت هذاك ال dragon اللي كان هنايا، فارميت وقت اللي ça y est كرهت منه وطلعت ال niveau تاعي à peu près حتى شحال، والله ماني عاقل. نقول لكم voilà، طلعت ال niveau تاعي حتى ال niveau 50 كيما راكم تشوفوا هنايا. دوكا ندير لكم التكميله تاع l'histoire تاع Elden. كيما وعدتكم غادي ندير les missions تاع les caractères اللي نتلاقاو بهم واحد بواحد. Pour l'instant نكملو ال jeu كيما زعما راهم دايرينو les développeurs. هي normalement لو كان جينا نلعبو نيشان هاد la zone ما نجوهاش كاع ضرب، تسمى حنا سبقنا الاحداث، جينا باه نفارميو هاد ال dragon اللي هنايا باه نطلعو ال niveau تاعو. Donc puisque كيما هكا اش نديرو؟ نوليو la table de grâce. هاي وين aller au bastion de la table ronde. هادي normalement كون رانا روحنا لها ça fait longtemps. Normalement هاد الطفلة هادي اللي تخرج هي اللي تدينا la table ronde. حنا la première fois من دوموندات لنا باه نروحو la table ronde ما قبلناش. هذا روك نروحو بروحتينا كيما هكا. نتلاقاو في la table ronde l'équipe. Voilà l'équipe رانا في la table ronde هذه. هاي وين يقولوا لها الطاولة الدائرية ولا مانيش عارف. هنايا هنايا كاين des personnages تتلاقى بهم تهدر معاهم. هذه بلاصة كشغل جاية safe zone. هذا عنده mission يقول لك حوص لي على مرتي الا تلاقيت بها بلغ عليها السلام. هذا عنده خوه وعنده ثاني mission واحدة اخرى. هذا راه يحوص على واحد لابس ماسك، وهذا البنادم هذا يستهزأ بينا وما نهضروا معاه يقولوا لنا انت. Mais même هذا عنده mission، هذا اللي عنده la mission principale تاع Elden هذا هو. ومن بعد هذيك الطفلة اللي هضرنا معاها في ديك الغابة غادي نلقاوها هنايا. زيد كاين هذا toujours في بلاصتو باه تطور سلاحاتك. نقدر السلاح هذا parce que لمينا هذوك الحجر تاع الحديد. Voilà نقدر نطور 3 حتى راني طورته حتى ال niveau 3 non niveau 2. تما يليق لي 6 حجرات niveau 1 باه نطق نطورو ال niveau 3. Back already, no matter. أنا مسكين مغبون. I see you've nothing special. I'm طالع trapped. That's all there is to. تفرغ على خاطرو. Don't read too much into it. I've no grudge. My being besides, despite my desire. إيه دروك كيما راكم تشوفوا كملوا لي أنا الدراهم، ما عنديش باه نشري. قلت لكم سايتينا في الفيديو اللي فات، قلت لكم تلوتيو هذا. شنو نديرو؟ Back already, no matter. نجيو عندو. Lay out your. نديرو vendre، نبيعو له كاع هذا. OK ولا عندنا شوية تاع les runes. ما نطيقو نشرو عليه والو، ما عليناش. اش بغيت ندير؟ D'accord كاينه هذه ثاني عندها mission principale. Greetings. I am circumscribed. Perhaps you're doing so. And you, do you think it where I come? توحش الحنانة هذه. كل ما تجي لعندها تقول لك عنك توحش الحنانة. Problème ما طيقش ما بقى تسكيبي من عندك كيما هكا. تضيع لك وقتك. What you felt like up, though it is but a fleeting thing, come back to me. I will take. هاي كملتي الهضرة؟ خليني الا بغيتي يا ربي. يخطيني. ايوه هم بعد يلا d'accord. شو بقى لنا هنا؟ قالنا هذا الباب راهو مبلع، ينتحل من نقتلو ال boss الاول تاع ال game. شو نبدا نهضر بها مع هادو كاع عندهم les quêtes تاعهم spéciales تاعهم، à part هذا ال quête تاعو متعلقه مع هذيك المراه اللي كانت تعنق فيه. نبداو نشوف. Welcome. I teach and explore so that one ensure. علمنا واحد les pouvoirs. You do most time you are. اي حاجه تخرج لكم قولوا واو صحيح. هاو من les pouvoirs تاعو. Pour l'instant ما نسحقهمش parce que ما غاديش نوتيليزيهم à part non rien. Pour l'instant ما غاديش نوتيليزيهم، ما نشريش. هذا ثاني. I don't believe I'm known as heed my warning. Those who live in debt all the more unless you those who all the more. هذا دروك بعثني بروح نقتل واحد mini boss باه نجيب له القلب تاعو. هذا يقول لي روح حوص لي على مرتي. The honor of one. By the way, she's my servant. Take your eyes off her for but a moment if you find her. هنا كاين باه تستي ال fight مع واحد ال bot، دوك نروحو له. هذا بكوش ما يهدرش. صحة. هذه المتجر الكبير تاع Elden Ring. هنا تجي تشري واش تحب، تشري كلش. Par exemple راه خاصني شحال عندي 9000. 9000 هذه déjà نشريها، هذه sûr نشريها. هذه ما نشريهاش دروك خاطر غادي نجيب خير منها. وخصنا هذا ال bouclier خير من اللي راهو عندنا. D'accord pour l'instant كملنا مع خاطر هادي غادي نسحقوها بزاف بزاف. شفاو عليها. ندير هذاك déjà داك ال bouclier اللي شريناه يجي دروك. نروح نفايتي مع السيد اللي خرج لنا هنايا. كملوا مع جدو مسكين غادي نخدعو خاطر هو غير يسبوني يتحيلي، غير يسبوني دوك يتحيلي. هاي صح، هاي دوك يقعر. لا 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 لا، عرفت بلي غادي يقعر. Ah bon? لا ال fight الاول اللي عرفني. Parce que راني غلط في ال bouclier اللي شريته، ماشي هذاك هو اللي كنت نحوص عليه. ما عليناش puisque متنا رجعونا la zone اللي كنا فيها تاع ال dragon. حنا واش نديرو؟ نولو la zone الاولى كاع وين ما حطونا في ال début le commencement. ها هو نجيو le commencement. هذا l'équipe في ال début. هنايا نبداو ب la quête تاع هذا، بال mission تاع هذا البنادم. Oh, well done. Well done. You made it and but oh, before I fear you. I don't. Why not? Ah, to join the with the two. They are the challenge God decrepit. Worse yet. So. هذا دروك راه يقولنا. لازم تقتل ال boss الاول باه نزيد نكمل معاك في ال mission. انا pour l'instant ما شكيتش ال niveau تاعي تاع ال boss الاول. نسيي. نسيت ما غاديش نروح نفايتي مع ال boss الاول. You're a tarn, and I can also see that you're not then. Why? I am Kali. كالي اشتي ايو شي عندي 3000. ايه حقا من راحولي داك. Goodbye for now. ندبر 300 نولي عند. ندبر à peu près 300 runes ونجي عند. بنجيب 300 كيما هاكي يقل. تما غادي نروح لواحد البلاصة غادي نلوتي فيها en même temps واحد الصوالح نحتاجهم. صبرت فينيو معاهم هادو واحد بواحد. اتيريوهم معنا واحد واحد. اروح اروح. هادو الكلاب هادو. كارم غرب فليتشا. لا c'est bon كملنا معاهم الكلاب. Non كملناش معاهم. الله معاكم. ورا هذاك ال mini boss راه هنا يرب. ال mini boss كان يحقر فيا الساعة. ها يرب عندي الفكرة. ها يرب. معاكم. مادام تهنينا من ال mini boss هذا ولمينا شوية تاع les runes. راه هما واحد واحد ربي. لم السلاح تاعهم هنايا. نرجع عند هاد الجلام هنا. فين معاهم غير ترجع حبة حبة. يعني نحوس عليها هنا. هنايا كاينة عسل. هذا واش ندير؟ ايه نسيت. كيف غادي نوريكم كيفاش تلوتيو هذوك الحجر تاع الحديد باه تطور السلاح تاعك. يا تشوف في هذا statue هذه، في هاد la statue ما تقدرش تكسرها انت. شد دير attirer واحد من هاد الوحوش لعندك، هاوينا مين يكسرها نروح هكا نغفلهم ولا نغفلهم ونلوتيها. واش يعطينا؟ عطانا pierre de forge 1 pierre de forge 2، عطانا زوج 1 و 2. ايه malgré tout ما راش عندي ال niveau باه نفايتي. والله OK ليك. OK ليك كاين واحد Elden Ring، كاين واحد les compétences اللي كي تشريهم ولا des fois تلقاهم تلوتيهم. هادو les compétences تزيدهم في السلاح تاعك تولي داماجي كثر ولا تولي ديفوندي مليح ولا عكسي كيما هكا. كاين هذا exact جاي هنايا في ال map، هاوينا. سموه cabane de maître de guerre. ها وين جا هنا اي البوابة هذيك تاع ال début، وما كنا ندخلو باه نروح عند ال premier boss اللي جاي هنا. اي وين هذيك المرأة اللي لقيناها مجمعة في الأرض هضرنا معاها. اي هاد la cabane هنا تجي عنده عند السيد هذا. Not seen you. Name's let me ask. Are you here and is your fate despite les compétences اللي تزيدهم في Yeah, takes me any interest. All I know now's the time. يولي damager اكثر. Apprendre les compétences هاهم. ايا هنا l'équipe كل compétence لواش تصلح. كاين اللي تصلح للسيف خشين، كاين اللي تصلح للسيف صغير، كل سلاح واش تصلح. و تيستيهم اللي تعجبك utiliser. كيما انا par exemple utiliser هادي، كاين خير منها mais pour l'instant غادي ن utiliser هادي. Well à bientôt d'accord. مادام راه عندي شويه تاع les runes غادي نولي عند هذاك عند هذيك الكنيسه، نولي عند الكنيسه باه نشريو l'outillage de crafting. Wait, well, you're acheter هذا تاع ال craft هاوي يدير 300. ثاني لازم نلم شويه تاع les runes باه نشري النار هذه، parce que غادي ندخل بلايص مظلمين. تما لازم نلقى كيفاش نسلك راسي. D'accord في هذا الفيديو غادي ندير لكم واحد la quête خفيفه وسهله، n'importe qui قادر يديرها la quête. نروحو هنايا نوريكم في ال map exacte كيفاش ديروها.